Take a moment right here. Feeling like it's out gear. Driving towards the sun with a rose and a gun. Feel the wind in my hair. Going nowhere, I swear. Like an outlaw on the run. Dangerous, but it's so fun. ايوا الدراري كيف ما شفتو قبيله زي كنا في طنجة شبرنا كار طلعنا لتيتوان دابا حنا في تيتوان وشبرنا عندك كار اخر راه خايل الفين بديت باش نوصلو نتارغى ان شاء الله ما بقاش كي سعر 6000 عمي العربي اخي واتين حليب سلام شنو تقول لي هنا غادي شوفوا اخوتي المعاناه ديالي باش نصور لكم فلوق ها نتوما خصني نبقى ضروري عامل عيد باش كيشارجي لي التليفون ها وري له ما دي تشارج انا من العيده ما يبقاش كي شارج العيده عاد كيرجع يشارج خصني نبقى دابا الطريق كامله وانا عامل عيد والله الا المعاناه اخوتي ولكن هانيه كلشي صافي كملتي لا غير جيم وسبسكرايب حنايا دابا في الطرغه ماشي هذيك او حنايا في الطرغه دابا يعني دابا وصلنا للطرغه عاد تما كنتو كتشوفوا حنا مدينه الطرغه الطرغه اعلى مدينه الطرغه غنزيدو شويه دابا غنجبرو القنطره غنجبرو ديك العقبه اللي كنعرفها هنا اولا هي هذه ديك العقبه او ديك البلاصه الله الا هو سحال الله سبحانه حسوس مين كتاوي على طاجه تكون لا باين منين ها هو الخا كوبري حايل شعلة مالي تا خايل عمي الدريك فين ديال البصح مالي من هنا شو تما شحال عندك كاميرا احنا يا خوتي دابا وصلنا لحد التارغة فأيمن يلا باي تا يلا يلا دخلت يلا دخلت دخلنا للدار دابا XDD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 D
Thank you.
زوين ها بجيو جبات الترغه عجبات وترغه صراحه واعره. الدراري صباح الخير عليكم. كيما اللي تشوفوا حنايا فيقنا دابا في الصباح بكري نمشيو ندقوا الخيمه في التشاليت. الحمد لله الحمد لله ندقوا عندوز نهارنا كامل في التشاليت والخيمه. هيك اخي الخيمه ندقوا يما في التشاليت الخيمه الشعار الجدد عندي ودا جبرنا الحوت تماك باش بغينا نحط سمك غادي نشوي واه ونشوف شنو نعملو. وانا دابا خصنا غير العافيه كنبقى شويه للعافيه. باقاش مبقاش معايا العافيه اخا والله عزيز العافيه. واش شنيت شنو نشرب فحال فطرو صاحبي دابا نفطرو فطرو عاد ديك الساعه نطلعو للسوق. ديك الساعه نشوف نلقاو معنا الخوت. صبر تزابي اخا والله يرحم باب رحم ولد لاتي الله. دابا نمشيو نفطروا كذا شبر زربيه وقف انا شبر انا خصني انا يا صاحبي اش عندك هذا عمري الى الفطور ان شاء الله. يا الفطور يا حبيبي الفطور. الفطور زي القاموسه الفطور جميل زي القاموسه. احنا خصنا عشفين جد احمد بالبيطاس ونعملو له مجبن. شوف الدنيا كيش واعره خاوي دابا على الصباح. هذا هذا ما كاين حتى شي سفنج ما فيهش الحمد لله. واش غادي نكون عاود السيفي غير باش هاد اليد ديال القافري ناكلو بابا دابا عاد هاو احنا وصلنا خوتي. السلام عليكم. دابا كنعرفو السميجات سميجات دب احمد وايمن. دابا مشى يجيب الجبن حنا كنتسناو السفنج ديالنا. عندو السفنج مطفي بالبيض بالبيطات